البعض الكثير ديال التلاميذ اللي قراو معايا في المدرسة تيقولوا لي علاش انت درتي لاباس وحنا ما درناش لاباس، حنا موظفين وما درناش لاباس، حنا كنخدموا وما درناش لاباس وانت درتي لاباس. انا درت لاباس لاننا مزيود في الفجر. مني كان الفجر تيقول الله اكبر، انا تزاديت في الدنيا وجيت بالرزق ديالي الحمد لله تعالى والشكر لله تعالى لهاد الدنيا الغراره. الحمد لله غناني الله تعالى لان القلب ديالي ابيض وكنبغي الخير للجميع. او والله ما نحسدك واخا تكون عندك 200 مليار في راس المال، والله ما نحسدك. كنعيش الحياة ديالي وكندير الواجب ديال سيدي ربي، كنصلي لسيدي ربي الصلاة ديالو وكنعيش الحياة، ما نفلت حتى نهار ما نعيشوش. كنعيش مع راسي، كنفوج مع راسي ونضحك مع راسي وننشط مع راسي، والرحيم الله تعالى الحمد لله تعالى والشكر لله. واللي بغى يربح الله يعاونه، واللي بغى يخسر نتمناو ليه ما يخسرش ان شاء الله باذن الله تعالى. كل شيء نتمناو له الخير ان شاء الله باذن الله. انا بعدا كنبغي الخير للجميع، شوف بغيوني ولا كرهوني، انتم الا كنتو كتكرهوني انا كنبغي لكم الخير ان شاء الله باذن الله. وتبارك الله عليكم جميعا، ونطلب من الله تعالى فين ما كنصلي كنطلب الله تعالى يسهل عليكم، يسهل عليكم حتى نتوما تذوقوا شي شوية ديال الرزق، لان الرزق ديال الدنيا ديال هاد الدنيا الغراره شحال زوين، زوين يكون عند الانسان الرزق ديالو، يكون عنده الفلوس ديالو، وتكون عنده الدار ديالو، ويكون مكون الاسرة ديالو والزوجة ديالو والوليدات، ويعيش الحياة ديالو مع راسو. وهذا الشيء اللي كاين، والباقي ديال الله تعالى. وتبارك الله عليكم جميعا، ديما كنبغيكم وكنموت عليكم.